السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سنقدم لكم في هذا الفيديو الطاقة، درس في مادة الفيزياء والكيمياء للسنة الثالثة إعدادي، الذي هو الطاقة الكهربائية إنرجي إلكتريك. إذا سنتناول في هذا الدرس فقرتين. الفقرة الأولى هي الطاقة الكهربائية المستهلكة من طرف جهاز كهربائي. إذا الطاقة الكهربائية المستهلكة من طرف جهاز مقدار فيزيائي قابل للقياس، نرمز لها بالحرف E ونحسبها بتطبيق العلاقة اللي هي E كتساوي B فاش في T، حيث أن E الطاقة الكهربائية من طرف الجهاز المستهلكة من طرف الجهاز، أما B فهي القدرة الكهربائية للجهاز، والT مدة اشتغال الجهاز. إذا وحدة الطاقة الكهربائية، إذا الوحدة العملية اللي هي الوات ساعة، يعني كنرمزوا ليها باش دبليو اش. إذا بالنسبة للعلاقة هي او كتساوي بي في تي، يعني بالنسبة للقدرة الكهربائية الوحدة ديالها باش بالوات بالوات غنضربوها فاش في الزمان اللي الوحدة ديالو هي الساعة. في هذه الحالة كنحصلوا على الوحدة اللي هي وات ساعة. إذا يمكن استعمال الكيلووات ساعة، يعني 1 كيلووات ساعة كتساوي 1000 وات ساعة. الوحدة العالمية، هذه هي الوحدة العالمية، هي الجول. إذا في هذه الحالة إلا بغينا الوحدة بأن الطاقة تحسب بالوحدة العالمية، يعني القدرة الكهربائية خاصنا نعوضوها باش بالوات، والزمان خاصنا نعوضوه باش بالسكوند. إذا إلا شدينا القدرة بالوات والزمان بالسكوند كنحصلوا على أن الطاقة الكهربائية باش بالجول، وهي وحدة عالمية. إذا يمكن استعمال الكيلو جول، حيث أن 1 كيلو جول كيساوي هو 1000 جول. العلاقة، إذا هنا كاين عندنا العلاقة بين الوات ساعة والجول، اللي هي 1 وات ساعة كتساوي 3600 جول. إذا هنايا كيفاش كنمروا من مثلا من 1 وات ساعة لعند الجول، يعني كنضربوا فاش في 3600. اما الا بغينا العكس، بغينا نمروا من 1 جول لعند 1 وات ساعة، يعني كنقسموا على 3600. إذا كملحوظة، عند تشغيل جهازين لهما نفس القدرة الكهربائية، الجهاز الذي يشتغل لمدة أطول يستهلك طاقة أكبر بالطبع. يعني عند اشتغال جهازين لهما نفس القدرة الكهربائية لكي يشتغل مدة أطول كيستهلك طاقة أكبر. وعند تشغيل جهازين مختلفين لنفس المدة، الجهاز الذي له قدرة كهربائية أكبر يستهلك طاقة أكبر. يعني ملي كنشتغلوهم نفس المدة، يعني اللي عنده القدرة الكهربائية كبيرة هو اللي غيكون عندنا غيستهلك لنا الطاقة الكهربائية أكبر. إذا غنديروا بالنسبة لهذه الفقرة هذه واحد التمرين تطبيقي، اللي هو نعتبر جهاز تسخين مقاومة كهربائية اخ، مقاومته اخ، ويمر فيه تيار كهربائي شدته اي، ويشتغل لمدة زمنية ت صغيرة. السؤال الأول: عبر عن الطاقة الكهربائية المستهلكة من طرف هذا الجهاز بدلالة R و E و T. السؤال الثاني: احسب الطاقة الكهربائية المستهلكة من طرف مكواة، مقاومتها هي A كتساوي 44 أوم، ويمر فيها تيار شدته 5 أمبير لمدة 15 دقيقة. إذا بالنسبة للجواب على السؤال الأول، اذا بالنسبه للسؤال الاول عندنا الطاقه، عندنا العلاقه اللي معروفه اللي هي او كتساوي بي في تي، بحيث ان بي هي القدره الكهربائيه والتي هي المده الزمنيه. وعندنا القدره الكهربائيه في الدرس اللي قبل عرفنا بان هي اي فاش في اي، يعني في التوتر في شده التيار. اذا من هذه العلاقات بجوج غنحصلوا بان الطاقه الكهربائيه كتساوي هي اي، غنعوضوا القدره باش بالتعبير ديالها غتعطينا هي اي فاش في اي في تي. وحسب قانون أوم بالنسبة لموصل كهربائي مقاومته R، يعني شنو هو؟ يعني كيف شفنا في الدرس اللي قبل هو E كتساوي R فاش في E. يعني غادي نعوضوا هاد التوتر فاش في العلاقة ديال الطاقة، اشنو غنحصلوا على E كتساوي R في E فاش في T. وبالتالي غنحصلوا على ان E كتساوي هي R فاش E في E هي E او كاري فاش في T. يعني هنا كيبان لي هذا السؤال بانه مفهوم. السؤال الثاني: احسب الطاقه الكهربائيه المستهلكه من طرف مكواة، مقاومه ديالها، وهذه يعني غنستعملوا هذه العلاقه بحيث ان ار غادي نعوضوها باش، يعني عندنا العلاقه هي هذه، هي العلاقه هي هذه، هي اللي غادي ناخذوا، يعني غنديروا تطبيق عددي. ار غنعوضوها باش بالمقاومه اللي هي 44، و اي غنعوضوها بخمسه، و
بالنسبه للمده الزمنيه غنعوضوها باش ب 15، ولكن غنحولوا 15 المينيت غنحولوها للسكون، يعني غنضربوها في 60، وفي الاخير غنحصلوا على القيمه ديالهاش ديال او كتساوي 990 الف جول. اذا هنا، او الا بغينا نحولوها للوات ساعه، يعني كنقسموها على 3000، نشدوا هذه القيمه اللي خرجت لينا وكنقسموها على 3600 باش تعطينا بالوات ساعه. اذا كيبان لي بان هذا السؤال هو بانه مفهوم. اذا الفقره الثانيه، الطاقه الكهربائيه المستهلكه في تركيب كهربائي منزلي. اذا اش كتساوي ليها الطاقه؟ تساوي الطاقه الكهربائيه المستهلكه في تركيب كهربائي منزلي خلال مده معينه مجموع الطاقات المستهلكه من طرف جميع الاجهزه المشغله في هذا التركيب خلال نفس المده. يعني كناخذوا جميع الاجهزه المركبه في هذا اللي كتشتغل في هذا المنزل، وكنجمعوا الطاقه ديال كل واحد فيهم على حده، وفي الاخر كنحصلوا على الطاقه التي تستهلك في المنزل خلال نفس المدة. إذا هنا تقاس هذه الطاقة باستعمال العداد الكهربائي، ويعبر عنها بكيلو وات ساعة. ها هو العداد الكهربائي، هو هذا. إذا كيكون عنده واحد الثابتة العداد، وكيكون عنده قرص ديال العداد كيدور، والثابتة ديال العداد. إذا الثابتة ديال العداد كما كتلاحظوا راه هي 2 مثلا فاصلة 5 واط ساعة بار تور، يعني كل دورة العداد راه كيحسب ليا كل دوره راها بجوج فاصلة 5 واط. اذا هنا تسجيل الطاقه المستهلكه، هنايا شحال استهلكات، يعني واش 1 كيلو 2 كيلو الى اخره، بحال هذا العدد هنايا 3378 كيلو وات ساعه. هذه الوحده كيكونوا كاتبين عندنا هنا، وكيخدم حتى التوتر اللي هو 220 فولت، والتردد ديالو هو 50 هرتز، والتيار المار يعني كاين ما بين 5 و 15 امبير على حساب العداد اللي عندنا. صافي. اذا هنا يقابل كل دورات القرص العداد استهلاك معين للطاقه الكهربائيه يسمى ثابته العداد. اذا هنايا كل دوره ديال القرص كتقابلها واحد الاستهلاك معين ديال الطاقه. اذا هذاك الاستهلاك معين كتسمى ثابته العين. يعني كل دوره هنا بحال مثلا بالنسبه لهذا المثال، كل دوره يعني كتستهلك ليا 2.5 واط ساعه، يعني 2.5 واط ساعه. اذا هنا العلاقه باش كنحسبوا فيها في هذه الحاله الطاقه الكهربائيه هي ان في سي، بحيث ان ان هي الطاقه الكهربائيه المستهلكه، الوحده ديالها هي الوات ساعه، والسي هي ثابته العداد، كتكون عندنا الوحده ديالها هي الوات ساعه بار تور، خصكم تحفظوا هذه. وان هو عدد دورات، الوحده ديالو هي التور، يعني شحال من دوره، 2 دورات 3 4 الى اخره. اذا من بعد غادي نديروا كتمرين تطبيقي بالنسبه لهذه الفقره. تمثل الوثيقة التالية صورتين لنفس العداد الكهربائي عند بداية ونهاية شهر يناير. يعني نهاية الشهر وبداية الشهر. يعني بداية الشهر كان مسجل عندي 12709، ونهاية الشهر كان مسجل عندي 12870. السؤال الأول: عرف ثابتة العداد وحدد قيمتها بالنسبة لهذا العداد. إذا ثابتة العداد كما شفنا في الدرس، كل دورة لقرص العداد يقابلها استهلاك معين للطاقة يكون مسجلا على لافتة العداد، تسمى ثابتة العداد. إذا معروفة هذه. قيمتها هي نرمز لها بالسي، والقيمة ديالها هي مثلا بالنسبة لهذا العداد هذا هي 2.5 واط ساعة بار تور. إذا هنا كيبان لي بالنسبة لهذا السؤال واضح. السؤال الثاني: احسب الطاقة الكهربائية المستهلكة في هذا التركيب المنزلي خلال شهر يناير. إذا يعني غادي ناخذ بأن الطاقة المستهلكة كتساوي هي الرقم الحالي ناقص الرقم السابق، يعني الرقم ديال نهاية الشهر ناقص الرقم ديال بداية الشهر، يعني 12870 ونحيدو منها 12790. إذا ها هي 12870. إذا في الأخير غنحصلوا على القيمة ديال الطاقة المستهلكة خلال هذا الشهر هي 161، ولكن الوحدة راه هي دايرين هنا الفوق، ها هي كيلو وات ساعة. إذا هنا باش تكونوا واضحين. إذا غندوزو للسؤال 3. السؤال 3 هو: احسب تكلفة استهلاك الطاقة الكهربائية لهذا التركيب خلال هذا الشهر، علما أن ثمن الكيلووات 1 كيلووات أشنا هو 0.95. يعني غنشدو عدد الكيلووات ونضربوهم فاش في 0.95. يعني لدينا 161 كيلووات فاش في 0.95 درهم. إذا ثمن التكلفة هو 152.95 درهم. إذا غندوزو للسؤال الرابع اللي هو: استنتج عدد دورات قرص العداد خلال الشهر يناير. إذا عندنا العلاقة هي
اللي كنعرفوا حنا في الدرس اللي هي او كتساوي سي فاش في ان، بحيث ان السي ثابته العداد و ان هو عدد الدورات. الا بغينا عدد الدورات يعني هو كيساوي هو او على سي، هو او على سي. الا درنا واحد التطبيق عددي يعني غنعوضوا او باش بالقيمه ديالها اللي هي 161 كيلو واط، يعني غنحولوها بالواط ساعه، يعني نضربوها فاش. علاش؟ لان ثابته العداد راه عندنا عاير بالواط، بالواط ساعه ماشي بالكيلو. اذا هنا باش نحولوها نقسموها على 2.5 اللي هي بالواط ساعه. اذا في الاخير غنحصل على عدد الدورات اللي هو 64400 تور. هذه خصها تكون ان صغيره تور. اذا هنا كيبان لي بالنسبه لهذا الدرس بانه واضح.